السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك؟ حبيبي كيفك؟ لحتك أجنبي. ايه مغترب أنا. مغترب؟ من وين أنت؟ هولندا. هولندا؟ سوريا هولندا يعني. من وين من سوريا؟ من محنبل هون ضيعة جنب قبل الجسر. أهلا وسهلا. حبيبي إلك شهرة عنها ها يعني. شقد صار لك جاي؟ صار لي شهر وشوي والله. جاي بس على العيد؟ ايه بس صار لي 10 سنين ما جيت يعني هون. 10 سنين؟ ايه تقريبا 10 سنين برا الضيعة هون، ما من أيام النزوح طلعت وما رجعت. 8 سنين بهولندا. لمين مشتاق أكثر شيء شاركك العيد؟ والله أنا متوفى السنة الماضية وما يعني ما شفتها، يعني توفيت وما شفتها للأسف. الحمد لله الوالد موجود وهيك، بس الحمد لله رب العالمين. هو العيد الجمعة وهاي أنا يعني متفاجئ ما شاء الله، يعني ما كنت متخيل الوضع هون هيك بصراحة. الحمد لله الأمور منيحة، الناس عم تشتري، بس في فقر والله وفي الناس تعبانة، بس رغم هيك بتلاقي الناس عم تعيد وعم تعيش وحابة تعيش. الله يرحمها. الحمد لله. الله يخليك. الحمد لله رب العالمين. لك لا الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. بس والله بتشوف الناس، بتشوف ملقى الناس، أنا تفاجأت بملقى الناس لإلي. كنت مفكر الناس راح تقول إنه أنت وين عايش برا وكذا، الحمد لله كان ملقى الناس كويس هون بصراحة. طيب هاي أحلى شيء لقيته هون. طيب. بصراحة. شو بتتمنى؟ يعني بكذب عليك اذا بقول لك ما بتمنى ارجع لهون وكذا، ممكن اللي بيسمعني بيقول لي هذا عايش برا وكذا، بس صدقني برا في حياة اللي هي الرفاهية موجودة وكذا، بس انت هذا الشيء ما بتلاقيه. وما بيقول لك انه هذا حكي كتب وحكي، صدقني هذا الشيء ما بتلاقيه برا، ايش قد ما كان برا في بسط وبتركب احسن سيارة وبتشيل احسن موبايل و لكن انت هاي الجمعة وهاي الناس وهذا الحكي ما بتلاقيه برا. ايش قد ما رحت بلاد وش قد ما جيت بلاد، صدقني مثل هون ما في لهي الالفة. الله بس يفرجها علينا على الناس هون، والله يامنها ببلادنا هون ويخلصنا من هالمجرم هذا. امين يا رب. الاسم الكريم؟ احمد عبد العال. طيب اخي احمد، اصعب شيء بتعيشوه في اوروبا اشو هو؟ ما في. واشو الشيء اللي لقيته هون اسهل؟ نحن انا الشيء اللي نحن الحياة الاجتماعية ما في باوروبا ابدا، ما في حياة اجتماعية ابدا. وصدقني الناس هونيك بتضل يعني انت بتقعد مع اي حدا سوري بضل بذكرك بهون، بضل الحديث دائما على هون، الحديث دائما انه نحن كنا نروح على حلب، كنا ننزل على ادلب، كنا نطلع على اللاذقية، كنا، فدائما هونيك حديث الموجود هي حديث الوجدان، الذكريات. كنا كنا وكنا وكنا. وهنيك ما في يعني اي شيء بتعمله هو ما له طعم، بتروح ممكن تحسن تروح على بريطانيا، بتحسن على اسبانيا، بس صدقني ما في طعم لهذا الشيء. طيب تيجي لهون انت بتلاقي هاي الحياة الحلوة، الحياة الاجتماعية، بس الوضع شوي انه الناس الله يكون في العون، يعني تعب، بس تعب مادي هون كثير. طيب اللي في اوروبا السوريين في هولندا تحديدا، كونك انت في هولندا، شو بتحب تقول هلا من هون من سوق مدينة؟ انا صدقني من بعد ما جيت لهون يمكن صار على تليفوني 100 اتصال اجاني، الناس اللي هونيكي. نعم. شلون نزلت؟ بدنا ننزل، كيف نزلت؟ نعم. الوضع امن، الوضع طيب، نعم. الناس كذا، ملقى الناس كيف العالم تاكل هم، ملقى الناس هون. نعم. انه تقول لك انه انت عايش برا واوا. انا صدقني يمكن هلا صار 100 واحد، هلا امبارح بكره بدي اروح اجيب واحد من باب الهوا. طيب كيف شفت ملقى الناس؟ والله العظيم الناس احسن منا يا اخي، نحن ناس عايشين برا وكذا، الناس هون وجود الناس لهون لحاله رباط، صدقني الناس يعني لما لقاهم ولا كنت متخيله ولا كنت هاي منتظره. رفقاتي القدام انا رجعت لقيتهم كل واحد كان هلا هو مستلم منصب، مستلم كذا، صدقني انا بقعد معهم بمزح معهم كأنه بايام الجامعة ايام زمان. الحمد لله يعني هاي اهم شغله لقيتها هون هو ملقى الناس صدقني. وهي نحن من هون في ادلب بنقول لك اهلا وسهلا. حبيبي. ونحن بنفتخر فيكم في وجودكم هون ان شاء الله معنا. الله الفرح. ده مين مشتاق اكثر شيء؟ والله ما مشتاق لحد. مالك مشتاق لحدا؟ ابدا؟ ابدا. مقاسي من هون؟ مزعلينك؟ لا. مقاسينك؟ شوي صغير. شوي صغيرة؟ وفي العيد ما انت مقاسي هون شيء؟ لا. لا. شو بتحب تقول لهم؟ كل عام وانتم بخير جميعا. للي مقاسينك. كل عام وانتم بخير جميعا، وكل سنة انتم سالمين جميعا. تحديدا لهم. تحديدا لهم. للي مقاسينك. للي مقاسيني. شو تحب كمان تقول لهم؟ ما بفهم. ينصر دينكم. ينصر دينك. ينصر دينك انت. لا بقى تقاسوا حدا يا شباب، دنيا رمضان وعلى العيد وزلمه مقاسي منكم شوي، فهلق صالحكم، لا بقى تقاسوه خلص، مو هيك؟ ينصر دينك. يلا.